انا غادا ليزاجونس في سبيته، وواحد لاجونس اللي كيصيفط لي مع الاخ ديالي الكوريا، انا غادا ليها. انا يلاه غادا، نتوما غتمشيو معايا باش نشوفوا الكوريا، وغتشوفوا الاثمنه باش كيمشيو في الكيران، وبشحال باش كيجيبوا، وبشحال باش كيديو. يعني هاد التفاصيل كامله ان شاء الله غتعرفوها معايا. يلا خليكم معايا، نخليكم دابا مع مونتاج خفيف ديال الطريق ان شاء الله. هانتوما كي كتلاحظوا انا دابا راه وصلت لسباته، انا اونفاس مع لاجونس. المهم انا غادي ندخل نشوف هذاك الشيء ديالي اللي جا، وغتشوفوا هاد الشارع راه كامل لي زاجونس اللي كيمشيو، اللي كيبغيو يمشيو مع الكيران، واللي كيصيفط شي حاجه. حنا غادي نعرفوا هذاك الشيء كامل جوج الطريق. يلا خليكم معايا. يلا نشوف حنا في الدار ان شاء الله، نشوف شنو. دابا انا وصلت. يلا نمشيو نحلو
الكوريا باش نشوفوا تعرفوا اشنو كاين فيها. يلا خليكم معايا. دابا انا دخلت للدار، ها هما البارد كي كتشوفوا، غادي نحلهم قدامكم باش نكتشفوا شنو هي المفاجاه. المهم غير بغيت نقول لكم ان هذاك لاجونس يعني كيف سمعتوا سمعتوا جميع المعلومات. الكوريات اللي كتبغي تصيفط لولدها ولا بنتها ولا اي حاجه 15 درهم للكيلو، اي 300 ريال يعني بالريال ديالنا حنا ديال كازا 300 ريال هي 15 درهم للكيلو. كيف سمعتوا الايام العاديه كامله كيدي ب 700 درهم، الصوف يعني من غير شهر غشت اللي كيدي من 1000 درهم حتى ل 2200 درهم. كيبقاو في الكار كيوصلوا مده 3 ايام. بالنسبه للكوليات مده 5 ايام كيوصلوا. خويا راه كان كيصيفط مع هاد لاجونس مده 20 سنه، يعني ثقه. كيوصل هذاك الشيء على ما يرام الحمد لله. جرب ديزاجونس اخرين مي ما لقاش كيف هاد لاجونس اللي بقى كيتعامل معاهم. يلا نبداو على بركه الله. نشوفوا هاد لافاليز ديال الاولى نحلها قدامكم. انا راه جايبه القص جبتو معايا. يا بسم الله. نتوما راه كلشي باقي مسكوطشي. كاينه فاليز وسط منها فاليز. يلا كي غادي نكتشف معكم نشوفوا هنا اشنو كاين. وي هاد الوراق ديال الوالده ديالي هادو ما نحتاجش انني نقرب بهم حيت ماشي ديالي، امانه كيبقاو هما. دونك نجبد هادي. شنو هاد الشيء من التحل كريسبي فري دونيون. هذا التحل ولكن ماشي مشكل. هو راه كتشوفوا هنايا. هنا راه درت معاكم البيني دونيون. ها هو هذا راه يعني الكريسبي دونيون. ها هو هانتوما كتشوفوا. نوريه لكم هنا. شو راه بقى غير النص راه حيت كله تكفح ليا في لافاليز. بقى غير النص. ندوقو معاكم. وي تكفح كامل هنا في هاد لافاليز. هاهي كل التفوان غادي نحلها. دونك هادي ما عندي ما غادي ندير بها دابا حيت ما فيها والو. نحلو هادي. ساكادو ديال بوندا. هادشي المهم ما غادي نخبي حتى شي حاجه. كيعجبوني انا هادشي. هادي صوندال ها هي نحطوها هنا. صوندال اخرى زوينه بزاف. نشوف هنا شنو كاين. ميكوستاتشي الدواء. ميكوستاتشي هذا دواء معرفتش. المهم ها هو تنخليه تنسوي الاخ ديالي. انتوما كي كتشوفوا هاد الزوانين. انا غادي نشوف غادي نحلهم معاكم. وقيلا غادي نجر لافاليز هنا باش نبقى قريبه منكم. نتوما كتشاهدوا هذا باش غادي نحط كلشي فوق الطبله. اما وحدين محلولين. هادو محلولين.
وي ديال السيليكون هادو ها نتوما زوينين انديفيديال كيف كتشوفوا هانتوما راه السيليكون بالخطه ديالهم ها هما زوينين. هاد لابواط نخليها هنا تتسالي. هادي ديال السكر الشيء ديال السكر الثقيل او نحتاجو سكر حبيبات. ها هي شكرا شكرا. كلشي على حقو طريقو كلشي مجموع من وين قاد. شوفوا الكويسات قداش، شوفوا الكويسات قداش. هاد البريق نقلب ليه على الخطه ديالو. هذا العسام نحطو فيه كونفيتور نحطو فيه شي حاجه. المهم هادي تنقى الخطه ديالها. هاد الدباغ تنقى خوتهم. انا غادي نحط هادشي كامل هنا تنسالي معاكم هذا باش نرد كل حاجه بلاصتها. الا تذكرتوا هاد بحال هادو راه كنت وريتهم لكم في الحلقه الفايته. كان فيهم الراس ديال الاسد، ولكن هادو ماشي الراس ديال الاسد، هادو غير شي حاجه يعني ما بيناش بحال الودينات دايرين هادو، ولكن بحال هذاك الشكل. هذا راه خو هذا لمام. شو كويسات قداش دابا قداش صغيورين. نشوفوا على اشنو كاين. وي زوينه هادي تصرات ليها ديالها. هادي زيت المائده، زيت زيتون، يعني نقدروا نديروا فيها الخل، نقدروا نديروا فيها اي حاجه. تنشوفوا الخطه ديالي فين هو. هادي راه بحال هادي نيت دونك بلا محميه. هنايا شنو وي ها هما الكاس الثاني. الكاس الثاني من هذاك الطوال. وراه كيفرق هادشي باش على حسب ما يتهرسوش في الطريق الكاو وداكشي علاش كيغلفهم كيحيدهم ويغلفهم في الجورنال في البلاستيك. هانتوما كيف كتشوفوا ها هي هانتوما مغلفه مزيان. الله يعطيه الصحه تبارك الله عليه. انا ما غاديش نقدر ندير هادشي وما عندي الصبر انني نبدا بحال هكا نقاد ندير كل حاجه وسط من اختها. شوفوا هاد ديرامكا هادو صغار زوينين. هادو ديال الفلون كراميل. هانتوما هاكو الفلون كراميل. وي هادو الكبير ديالهم. ها هو الكبير والصغير. ها هو الثاني. دونك هادو كاملين بحال ما غاديش نحتاج نحلهم. ها هما نشوف هادو حتى هما. نشوف هادو هادو الصغار ديال اللي كان صيفط ليا. ها هما هادو زوينين فيهم 3 بياس. ها هما فيهم 3 بياس كي كتشوفوا. انا غادي نحطهم حتى هما هنا. لا وي بحالهم، ولكن انتم بلاتي نتمنى تكون الصوره واضحه. هادو راه دائريين هانتوما، وهذه شويه بحال الشكل ديال الورقه.
هانتوما شوفوا هنا اللور ديالهم، هادي عندها الراس طويل وهادي عندها قصير، شي كي الورقه هادي. تاهما منهم 3. شكرا خويا سيمو، الله يعطيك الصحه، تبارك الله عليك. ميرسي بيان. على فكره بهاد المناسبه بغيت نقول لتشيلا البركه في راسك، البركه في راسك، والله يجعل محبتكم صبر ان شاء الله. البركه في راسك من جهه انا، ايوب انت البركه في راسك من جهه انا خويا، والله يغفر لنا ولها ان شاء الله. ما انا كيما معكم. اما هادو اللي باغ اللي باقيين حتى هادو بحالهم، ما غاديش نحتاج نشوف بحالهم بلا ما نحتاج نحلهم. غنخوي هاد الطبله باش نكمل معاكم. واحد الروينه غتبقى ليا واه، ولكن كاينه معايا الشريحه تاعهم. حتى هادو زوينين، هانتوما غارقين يعني متعدد الاستعمالات. هذا عرفتي جايه في الطريق واخا الماء ما شفعناش. كاينه الحراره ديال بصح النهار، هربت من الحراره في الكناس جيت لقيتها في كازا. حتى هادو زوينين، هانتوما كي كتشوفوا. نجي حتى لعندكم وشوفوا مزيان. هانتوما هادو بحالو والكريسات تا هو بحالو. هادو بحال هادو. نتمنى ما يكونش الفيديو ممل، ولكن بغيت نشارك معكم الهدايا الثانيه اللي جاتني. هذا تا هو كويس بحالو. هذا بحال هذا تا هو. هذا بحال هادو دونك بلا ما نحلو. هذا بحال هذا، راه حطيت هنا جوج، غادي نبدا نحطها جوج جوج. وي هذا طلا. هانتوما كتشوفوا دونك هاد الطلا انا يا اما هادو بلاتي تشوف حتى هكا يجيو مزيانين. المهم هذه انا النظريه ديالي، هانتوما نقدروا نجمعوا فيهم. النظريه ديالي انا نقدروا نجمعوا فيهم هادو، ولكن جو بونس غادي يكونوا ديال هادو، ما عرفتش. المهم تنسول الاخ ديالي. حتى هادو جاو هكا زوينين. شوفوا الكرش ديالي عمرات لي بالماء، غادا في الطريق. حتى هادو زوينين، هانتوما كي كتشوفوا. ميرسي بيان سيمو. المهم انا غادي نقاد كلشي معكم بلا ان شاء الله، ونكمل معكم. غير نحيد هاد لي جورنا ها هما. هادشي اللي متواجد هنا في هاد لافاليز الاولى. ندوزو لافاليز الثانيه ان شاء الله. فين هو المقص؟ مبقيتش قاد المقص خدت. انا من هذاك النوع اللي ما كنقدرش على الصاك نهائيا. حليناها بصعوبه بصعوبه. هذه الشبكه انتم راه كتحلوا كتجمل. انا ديجا بحال هاد الشبكه كانت جبتها ليا الشبح، جبتها ليا في فيغ بيستاش زوينه.
هيا ولاو عندي جوج في البلو وهذه في الاخرى. هادو عرفتوهم بلا شك، عرفتوهم هادو لي طابي باش كنلويو السوشي ديالنا على هذا الشكل. كنحطوه هنايا كنبداو نفرشو كنبداو نلويو بهاد الطابي هادي. هانيا حتى ملي بغيتي اون سيبتمبر ليا شكرا سيمو في الغوز انديان في الموف. ميرسي بيان. هذه فريتوز تراديسيونيل ماشي الكتريك. هانتوما العادي اللي كانت في البوطه زوينه. شكرا الله يسهل عليك. هذه العاديه هي. نشوفوا شنو كانت منها. لي طاس باش نستراحوا نشربوا كافي. نحيدو هادو نخويو لنا البلايص. هادو هما كياخذوا فيهم لا كريم برولي، وانا حيت كنستعملهم هذاكشي علاش كيصيفطوهم ليا. هذا بحال هذا. هادو تاهما زوينين. هانتوما كتشوفوا هادو تاهما كيدار فيهم الزيت الخل، يعني توا استعمالات متعدده. هاهما جوج. بون هادو لي كوبا كلاص. هادو نشوفوهم. بلاتي غادي نوريكم. هادو راه زعما اش غادي نقول لكم، يقدر يدار فيهم الكلاص وندخلوهم الكونجيلاتور ما نخافوش منهم. نوريكم علاش. هما كاينين 3 كولور واقيلا هنا. نشوف باقا ما عرفتش شحال فيهم. نو 4 كولور. انتم بغيت غير نوريكم هاد الكوبا كلاص. ها هو علاش قلت لكم كيقدر يدخل الكونجيلاتور، حيت كاين الوسط ديالو راه كتشوفوا واحد الماء. هانتوما الا نتمنى يكون واضح، ما عرفتش واش كتشوفوه ولا لا. هذاك الشيء علاش. هانتوما هنا في الزرق، هنا الزرق ما غاديش يبان نهائيا، ما غاديش يبان لكم. المهم نكمل معكم اش من جاني اخر. وديما هنا كيبقى الشكر العيشه الانوار. ما نساوش رابحه اختي، رابحه تاهي. شكرا بزاف. هذه اللي ولات دايره ضجه دابا. هانتوما شفتوا هذه كنطحنوا بها يا البصله يا مطيشه يا الربيع. ولات دابا بزاف كنشوفوها على القنوات ديال اليوتيوب. هانتوما 1 2 3 هذا هو الاستعمال ديالها. راه كتكون في 3 كولور. ها هو عندنا الاحمر وعندنا الاخضر وعندنا هاد الرمادي. ميرسي سيمو. نخليها هنا تنصور معكم. هانتوما نشوفوا هنا نكتشفوا اشنو كاين. هادي راه فيها واحد التقييدات. هانتوما كتشوفوا يعني نيسكويك
وي هذا ديال الجامبون، ها هو ديال فخذ الدجاج. وصابي هذا واحد النوع ديال الصوص اللي كيدار مع لي سوشي. هانتوما لا كولور ديالو هكا خضر، ها هو كتشوفوا. هذا الروز ديال السوشي، هانتوما كي كتشوفوا راه كيكون صغير ورقيق، يعني كيكون مختلف على الروز العادي ديالنا. هنا انا كنت معاكم ندوزو نكتشفوا اشنو باقي ليا. هادو زوينين. انتما هادو ديال لي صوص، انتما شوفوا كي دايرين. هادو بالغطا ديالهم، هانتوما نحيد ديري لهم لاستيك باش شادينو. تا هما ديال لي صوص وكتغطيهم هكا زوينين بزاف. هانتوما لي كولور ديالهم فريمون زوينين. شوفوا كلشي صغير ومتيول. والله فريمون كتفكر فيا سيمو بزاف، الله يعطيك صحيحتك. ها هي نتوما لابواط ديالهم، لا بوتيت ميناجير مارابو. هذا راه هو شامبينيون نوار ديال لي سوشي، ها هما هانتوما كتشوفوا. هنا صافي لي ادوات الحلاقه، خصني ندير معكم شي فيديو ديال الحلاقه، كيفيه نخرج على الشعر ديال الانسان، ماشي كيفيه التجميل. هذه الاخرى اللي بقات ليا، هادو هما العويدات ديال السوشي بلا ما نحلهم، حيت خصني الا حليتهم غادي نفرقهم هنا نخليهم هكا حتى ندير معكم شي وصفه ديال السوشي ان شاء الله. دوماج هذا الترس، الطاس هو راه الترس، هذا تا هو الترس، مي سي با غاف. هنا عندنا هو باش كنخدموا السوشي ان شاء الله غادي نخدموا معكم. دابا عندي كلشي، المحتويات ديال السوشي عندي، الصوص عندي كلشي، غنخدموا معكم ان شاء الله. هذا الشيء اللي كاين في هاد لي كادو اللي جاوني هاد النهار، نتمنى يعجبوكم. انا عجبوني. شكرا خويا سيمو، الله يعطيك صحتك. ما نساوش خويا ايوب حتى يجي ان شاء الله، وغادي نشوفوا لي كادو اللي معاه اللي غادي يجيب. كنشكر الرابحه، ما نساوش عيشه، خويا انوار ولا فامي نارجو كامله من تيزنيت للرباط لباري. الى اللقاء مع فيديو اخر وان شاء الله. نتمنى ما نكونش ثقيله، نكون خفيفه الظل عليكم. هكا ديما نسمع رفع راسك، هكا ديما جايبه العز لناس.